عندك لو صاحي جا عميتك. ولك طرقاعه. هلا بالمختار. هلا مختار. ولك طرقاعه، انت ما تبطل هاي سوالفك، ضال تحسد بالعالم، ما تستحي؟ مختارنا انا والله ما احسد، بس العالم ماخذ عليه نظره. مختار ترى طرقاعه ما يحسد، بس الناس ظالمته. اسكت انت ولك، اعمى وما تقعد راحة وظل تكذب، شو يسوي بك الله بعد؟ وانت طرقاعه اذا جان واحد شكى منك دقيقة ما اخليك بالمنطقة، عرفت؟ ايش صار مختار؟ اقول لك ايش بيه المختار صار عصبي عليك، شنو قابل بس انت تحسيد؟ بس شفتني شلون دافعت لك؟ اي عافية عافية، بس والله ايده قوية، من ضربني ايدي قامت توجعني. الله لا يوفقك طرقاعه على اخي ايدي. اي طاح المختار، حل يستاهل. ها طيحته؟ اي طيحته، شنو من سبل تدوخنا وشنو من كهرباء اللي مشغلته. يا معود استر على العالم. والله البرودة حلوة. اوه طفوها. الله اكبر على الحكومة، شو بسرعة قطعوها، صار ربع ساعة من نجي. الله اكبر. حكومة مشكلة. يلا قوم قوم، بس انت صديقي وضل وياي. اكيد بس انا اظل وياك، من يظل وياك على هاي عينك الحريقه؟